وخاتم من جديد اليوم في فيديو جديد نشوفو كور جديد تاع لي تيب دي بويسونس الكتريك توجور مع لو شابيتر نيميرو 2 الكتروتكنيك فوندامونتال 1. اليوم نشوفو لي تيب دي بويسونس. برومييرمون لا بويسونس اكتيف. لا بويسونس اكتيف ولا نرمزو لها بالرمز بي. يخي دونك سي كوا لا بويسونس اكتيف؟ سي لا بويسونس ديسيبي دون لي ريزيستانس، يعني هي اللي تستهلكها لي ريزيستانس. وين يكونوا لي ريزيستانس؟ تكون كاينه une puissance active. ما كاش لي ريزيستانس ما كاش une puissance active. Voilà. Donc chaque récepteur ou bien circuit comporte des éléments résistifs. يعني عندنا اي circuit فيه les éléments résistifs يعني في la résistance ou la des éléments résistifs, elle consomme une puissance active. ما كاش les éléments résistifs ما كاش puissance active. يعني وقتاش نعرفوا بلي circuit consomme une puissance active كي يكونوا فيه des éléments résistifs. Voilà. Si on parle sur la puissance active, on parle sur les éléments résistifs. يعني غير نهضروا على la puissance active، شغل هضرنا على les éléments résistifs. ما نهضروش على الاكتيف، ما ما كاينش des éléments résistifs. يعني وين ما تكون la résistance تكون كاينه une puissance active P. C'est pour ça في la définition تاعها قال لك هي la puissance dissipée dans les résistances. برك شوفوا عليها مليح. Donc la relation تاعها égale P égale U, il y a la tension fois le courant fois cosinus fait. C'est quoi le fait? C'est le déphasage. Cosinus fait, هذه كامل هذه c'est la facteur de puissance. نشوفوا deuxièmement la puissance réactive. Qu'est-ce que ça veut dire une puissance réactive? C'est la puissance échangée entre les éléments réactifs. C'est pour ça que c'est puissance réactive. باسكو هي الاستطاعه شغل المتبادله بين لي زيليمون رياكتيف. واش هما هادو لي زيليمون رياكتيف؟ هما لانديكتونس و الكوندنساتور. ياخي باردون. دونك لا ريلاسيون تاعها قلنا توجور يرمزوا لها بالرمز كي. دونك باردون دونك لا ريلاسيون تاعها توجور يرمزوا لها بالرمز كي. وين ما تلقاو كي معناتها سي لا بيسونس رياكتيف. دونك لا ريلاسيون تاعها هي لا تونسيون فوا لو كورون فوا سينوس لو ديفازاج. دونك لا ديفيرونس بين لا بيسونس رياكتيف اي لا بيسونس اكتيف هي لو سينوس. يعني في الاكتيف عندنا كوسينوس وفي الاكتيف وفي الرياكتيف باردون عندنا سينوس. فوالا. دونك هذا لا تونسيون هذا لو كورون هذا لو ديفازاج تاعنا. دونك بالنسبه لا ديفينيسيون قال لك هي لا بويسونس ايشانجي اونتر لي زيليمون رياكتيف. يعني وين ما تكون عندنا لانديكتونس او بيان كوندنساتور عندنا ان بويسونس رياكتيف. ما كاش هادو لي دو يعني عندنا غير برك لا ريزيستانس ما كاش بويسونس رياكتيف. سي لو كونترير تاع هنا. يعني ما كاش هادو لي دو ما كاش بويسونس رياكتيف. باسكو هاد لا بويسونس رياكتيف تكون ايشانجي برك اونتر هادو لي دو اونتر لانديكتونس اي لو كوندنساتور. كي ما يكونوش كاينين معناتها ما كاش عندنا une puissance réactive. La dernière puissance c'est la puissance apparente. La forme تاعها égale la tension fois le courant. كاينه حاجه مش ما طرقناش ليها هي الوحده تاع la puissance réactive هي الفاغ. واش معناتها الفاغ؟ معناتها فولت امبير رياكتيف. والوحده نتاع لا بويسونس ابارونت هي في والA سي تو، يعني اللي هي الفولت والامبير. مي الوحده تاع لا بويسونس اكتيف هي الوات. يعني وين ما تلقاو دون لي زيكزارسيس وات معناتها بويسونس اكتيف. يعني ما يقولكش بويسونس اكتيف مي يعطيك لا فالور، يقولك ان بويسونس يعطي لك لا فالور تاعها، يعطيك الوحده تاعها. يعني توجور غير تلقى الوات معناتها باينه باللي بويسونس اكتيف. تلقى الفار هذه معناتها بويسونس رياكتيف. تلقى الفيا هذه معناتها اون بويسونس ابارونت. دونك نشوفوا حاجه واحده اخرى اللي هي لو تريونغل دو بويسونس. دونك لو تريونغل دو بويسونس توجور يكون من هذا الشكل، يكون مثلث قائم، يكون هذا الوتر تاعو توجور يكون لا بويسونس ابارونت. باسكو من هاد لا ريلاسيون يعني من هذا المثلث نجبدو une autre relation à la puissance apparente اللي هي S égale Pi au carré plus
لا بويسونس رياكتيف او كاري الكل لو راسين، يعني هذه جبدناها من فيثاغورس نتاع هذا المثلث القائم. يعني هذه اون اوتر غولاسيون كيفاش نحسبوا لا بويسونس ابارونت. وهذا الزاويه لو ديفازاج تكون بين بي والاس. علاش؟ باسكو لو بي ايغال اي فوا اي في كوسينوس في. دونك اي فوا اي وشنها هي الاس، يعني هي الاس. يعني لو كان نديرو لو كوسينوس في، نحسبوا لو كوسينوس في، نخرجوا في هذا كنديروا لو كوسينوس في نخرجوا في هاد لا ريلاسيون تاع لا ريلاسيون دو بويسونس اكتيف. دونك منا نقدروا نجبدوا كلش من هذا لو تريانغل، نقدروا نجبدوا توت لي ريلاسيون تاع لي بويسونس. بي هذه تمثل لنا لا بارتي ريال. علاش لا بارتي ريال؟ ستادير لو كان نديروا هكا باغ اكزومبل معلم كيما هكا، دونك هنايا المحور تاع لي زيكس، سي بور سا هذه تمثل لنا لا بارتي ريال باسكو راه في المحور تاع لي زيكس. وهذه الكا تمثل لنا لا بارتي ايماجينير كي نديروا لها الاسقاط منا تخرج لنا في محور ايغريك، ستادير لا بارتي ايماجينير. فوالا. وهذا الاس سي لا سوم دي دو. دونك كي نحبوا نجبدوا لا فاكتور دو بويسونس منا اللي هو كوسينوس في ايغال كوا ايغال مجاور اللي هو البي على الاس اللي هو الوتر. دونك من نجبدوا لي بي ايغال كوا ايغال اس فوا كوس في. دونك هذه ان غولاسيون كيفاش نحسبوا لا بويسونس اكتيف اللي هي دونك الاس شت تساوي اللي هي لا طونسيون فوا لو كورون فوا كوس في. دونك خرجنا لا ريلاسيون تاع لا بويسونس اكتيف. لو كان نجبدو باغ اكزومبل سينوس في ايغال كوا ايغال مقابل اللي هو لو كا لا بويسونس رياكتيف سور